بارت 2 من التشيز كيك ترند. عدى عدد ساعات معينه، مش مهم كام، مش مركزتش يعني. مش متحمسه خالص لده ومتحمسه جدا لده. بس keeping in mind ان انا بطلت اكل سكريات كتير قوي بقالي فتره، حاطه جنبي مخلل عشان لو جزعت على طول اروح واخده مخلل. بسم الله. هنبتدي باللي انا مش متحمسه له قوي عشان نسيب اللي انا متحمسه له قوي بعدين. بسم الله. بصوا مش واحد interesting. مش كرهاها surprisingly، مش كرهاها. يلا نجرب دي متحمسه لها شويه صراحه. اوكي. دي حلوه، دي حلوه قوي. هجزع بس دي حلوه قوي. I like the trend. خد نظري عن اي حاجه، زبادي طعمها حلو قوي. I like it. جزعت حب حياتي. بغض النظر بقى عن ترند التشيز كيك. المخلل ده يا جماعه، اي حد ملوش في المخلل ازاي والله. اوكي بس كده 4/10 like 8/10.